ولقاء اليوم عنوانه: عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. والآية من سورة الممتحنة. لا بد من فهم سياق الآيات قبل حتى يعينك على فهم كلام الله جل وعلا. الآن النبي عليه الصلاة والسلام أين بعث؟ أجيبوا: في مكة، في قومه قريش، ففريق آمن وفريق لم يؤمن. من لم يؤمن ضيق على من آمن. جاء الإذن بالهجرة إلى المدينة، فأصبحت بعض البيوت القرشية بعضهم في مكة وبعضهم في المدينة. ثم كانت معركة بدر، فقتل من قتل من المهاجرين وقتل من أهلهم الذين في مكة. ثم كانت أحد، فقتل بعض المكيين غير المؤمنين وقتل مكيون مؤمنين. هذا كله أحدث في النفوس أشياء كثر. والولاء في دين الله عز وجل، في شرع الله عز وجل، للدين. الولاء لماذا؟ للدين. لكن النفوس تبقى نفوسا، تبقى متعلقة. ثم عزم النبي عليه الصلاة والسلام على أن يأتي مكة قبيل عام الفتح، فبعث حاطب بن أبي بلتعة برسالة إلى قريش، فأخبر النبي عليه الصلاة والسلام، فتم إيقاف المرأة التي كانت تحمل الكتاب إلى قريش. كل ذلك كانت النفوس فيها ما فيها، بمعنى أن تتمنى لنفسها شيئا أفضل. والله عز وجل عليم بقلوب عباده، والدين دين رحمة. فقال الله عز وجل لنبيه وللمؤمنين: عسى الله أن يجعل بينكم، من يقصد بينكم؟ المسلمين المهاجرين الذين فينا، وبين الذين عاديتم منهم، أي من أهل مكة، مودة. وهذا لا يكون إلا بالإسلام وانقضاء الحرب. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. وقد وقع هذا. كيف وقع؟ بعد عام الفتح أسلم من أسلم من كبار القرشيين: سهيل بن عمرو، حكيم بن حزام، عكرمة بن أبي جهل، أبو سفيان. كل هؤلاء كانوا كفارا يحملون العداوات للنبي عليه الصلاة والسلام وأصحابه. فمن الله على هؤلاء بدخول الإسلام، فتحقق قول الله عز وجل: عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة. يبقى رأي للحبر ابن عباس رضي الله تعالى عنه وعن أبويه. ابن عباس يقول إن هذه الحدة انكسرت يوم أن تزوج النبي صلى الله عليه وسلم رملة بنت أبي سفيان، المعروفة أو المكنة بأم حبيبة رضي الله عنها وأرضاها. أم حبيبة هي بنت أبي سفيان، وأبو سفيان اسمه صخر بن حرب، ومر معنا كثيرا. هو أحد كبار أشياخ قريش، وهو أسن من النبي عليه الصلاة والسلام ب10 سنين، وكان مطاعا بدلالة أنه استطاع أن يجمع الأحزاب، والعرب من يسوقهم؟ من يقدر عليهم لولا رجل في زعامة وأنفة وسلطان أبي سفيان، وهو من بني عبد مناف، والنبي عليه الصلاة والسلام من بني عبد مناف. أم حبيبة أين كانت؟ كانت في الحبشة. أين كانت؟ كانت في الحبشة. ومات عنها زوجها، فأراد النجاشي أن يزوجها بموافقة النبي صلى الله عليه وسلم للنبي. فسأل، من الذي سأل؟ النجاشي. قال: أيكم أولى بها حتى يكون هناك ولاية؟ فقال: خالد بن سعيد بن العاص، هذا من بني أمية، من بني عبد مناف، لأن بنو أمية وبنو هاشم يلتقون في عبد مناف. أمية بن عبد شمس ابن عبد مناف، والنبي صلى الله عليه وسلم عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف. فقال خالد بن سعيد: أنا، فهو الذي زوجها للنبي عليه الصلاة والسلام. خالد بن سعيد بن العاص بقي في الحبشة، ثم عاد مع من؟ مع جعفر بن أبي طالب، ومعه ابنة له، ابنة لخالد اسمها أمه، سيأتي ذكرها الآن. المهم أن النبي عليه الصلاة والسلام تزوج أم حبيبة. يومها كان أبو سفيان مشركا، فلما علم قال عن النبي عليه السلام وعن زواجه بابنته رملة، قال: هو
فحل لا يجدع أنفه، لا يجدع أنفه. معنى العبارة: كانوا يحرصون على أن الناقة لا ينزو عليها إلا فحل كريم من الجمال، فإذا قدر أنهم رأوا جملا ليس كريما يريد أن يأتي ناقة لهم وخافوا أن النتاج يكون هجينا، جاءوا للجمل فردوه بالرمح وجدعوا أنفه حتى لا يصل إلى الناقة، خوفا على النتاج أن لا يكون نتاجا كريما، حتى لا يكون نتاجا هجينا. فأصبحت مثلا في أن أبا سفيان على كفره كان يرى ويعلم يقينا، رجل حر يفهم أن النبي عليه الصلاة والسلام ليس مثله من يرد ولو لم يكن على دين أبي سفيان. هذه المصاهرة كسرت شيئا ما من حدة أبي سفيان ووطأت لما هو بعده. يقول عبد الله بن عباس عن أبي سفيان: فلانت عريكته، تعبير فصيح، يعني كيف أضحى أبو سفيان تغير حاله، أرق، أصبح مع النبي عليه الصلاة والسلام. وإن كان أبو سفيان بقي حتى في يوم الفتح لما قيل له: قل أشهد أن لا إله إلا الله، قالها، لكن لما قيل له: قل أشهد أن محمد رسول الله، قال: أما هذه ففي النفس منها حاجة، يعني ما لا يستطيع أن يقولها، ثم قالها بعد ذلك رضي الله عنه. الذي يعنينا بداية قول الله: عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة. نكمل قصة أمة هذه بنت خالد بن سعيد بن العاص. لما قدم أبوها ولدت أين هي؟ في الحبشة. أين ولدت؟ حبشة، في الحبشة. قدمت المدينة. ذات يوم قدم وأهدي للنبي صلى الله عليه وسلم خميصة سوداء، يعني ثياب حسنة، فقال: من تروا نكسوها؟ سكت القوم، فقال عليه الصلاة والسلام: نكسوها أم خالد. من أم خالد؟ الأمة هذه الصغيرة اسمها أمة. الآن في موازين ثقافاتنا في عصرنا مبنية على أشياء لا تخفى على أمثالكم، أصبح الناس إذا أرادوا أن يسموا بناتهم أو أبنائهم يبحثون عن الدلال، فتجد المرأة قد تصبح أم والرجل يصبح جدا والاسم قليل. فهذه وهي صغيرة جدا تكنى بأم خالد. والآن لو قلت لفتاة 7 سنين أو 4 سنين أو 5 سنين، قلت: يا أم خالد أو يا أم عبد الله، يغضب منك البيت كله، لأنهم يريدون اسم دلال. لكن كانوا قديما يربونهم من الأول، إن كان رجلا إن كان صبيا كنوه. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: ما فعل النقير يا أبا عمير، هذا أبو عمير طفل صغير، لكن كانوا يكنونهم من قديم. وكانوا هذه الفتاة الصغيرة جيء بها تحمل للنبي عليه الصلاة والسلام، ثم قال عليه الصلاة والسلام: أبلي وأخلقي يا أم خالد. أبلي وأخلقي يعني أنك إن شاء الله تعيشين وتلبسين ثيابا بعد ثياب، يعني ليست الثياب، ليس أنت التي تبلين تخلقين تذهبين تموتين وتبقى الثياب، الضد. ثم قال لها عليه الصلاة والسلام: هذا سنة يا أم خالد. سنة بمعنى حسن بلغة أهل الحبشة، سنة معناها حسن بلغة أهل الحبشة. فالنبي عليه الصلاة والسلام علم أن هذه الصبية الصغيرة بما أنها ولدت في الحبشة قطعا هي تعلمت شيئا من لغتهم، تعلمت شيئا مما يقولونه. ولا ريب أن للحبشة فضل كبير في الإسلام يتأتى من عدة طرائق. أولها أن النجاشي هو الذي آوى الصحابة فهاجروا إليه، والنبي عليه الصلاة والسلام لما مات النجاشي صلى بأصحابه صلاة الجنازة على النجاشي وقال: مات اليوم ملك صالح. ولما قدم النبي عليه الصلاة والسلام المدينة فرح الحبشة، وكان بعضهم يسكنها، ولعبوا بالحراب فرحا بقدوم النبي عليه السلام إلى المدينة. ومن أعلام المسلمين بلال بن رباح حبشي أول مؤذن للنبي عليه الصلاة والسلام. وأم أيمن من حضنت النبي عليه الصلاة والسلام أصلها من الحبشة. وعطاء بن أبي رباح كان لا أحد يفتي في المسجد الحرام في زمن بني أمية يتقدم عليه، وأصله من الحبشة. فقال عليه الصلاة والسلام: وهذا سنا يا أم خالد،
سنى بمعنى حسن، وهو يعلم أن تفقه منه ما يقول صلوات الله وسلامه عليه. هذا كله تاريخيا ومجمل حول الآية. الآن للآية في حياتنا المعاصرة. العداوات أسبابها ثلاثة. الآن ننتهي من العداوة الدينية، يعني العداوات بين الناس أسبابها ثلاثة. يقول الجاحظ أن أسبابها ثلاثة. الجاحظ عربي بليغ أديب، وكل من يكتب في الأدب يكاد يجمع أهل الأدب، صعب أن يقول أجمع لأني لا أدري، لكن يكاد يجمع أهل الأدب أنه أفضل كتاب العربية. قال شوقي ضيف رحمه الله تعالى، شوقي ضيف هذا أديب مصري له كتب لكن الناس سبحان الله لا تعرفه، هذا شيء عجب. لكن المهم مات قبل سنين يعني قريبا. يقول أفضل كتاب العربية على الإطلاق. ويقول الشيخ علي الطنطاوي رحمه الله لما عد 5 من أفضل كتاب العربية جعل الجاحظ أولهم، رغم أن الجاحظ معتزلي، يعني في معتقده كان معتزليا. وهذه هي المشكلة التي نعانيها مع غيرنا، أنك أنت تمدح الشخص من جهة معينة، لا تمدحه على الإطلاق. فلا شوقي ضيف رحمة الله تعالى عليه ولا الشيخ علي الطنطاوي رحمة الله تعالى عليه يتبنون عقيدة من؟ عقيدة الجاحظ. هم يتكلمون من جهة فنية أدبية أنه أفضل كتاب العربية. فلو قدر ابتلوا بحساد لقالوا انظروا هذا يوافق أهل الاعتزال، هذا يمالي أهل البدع، هذا، ويقولون فيهما ما هما منهما براء. فأعان الله كل عاقل على صخب الجهال. نعود الآن لما أريد أن أقوله. قال الجاحظ أسباب العداوة 3. أولها المشاكلة في الصنعة، المشاكلة في الصنعة، صنعة واحدة. ثم القرب في النسب، القرب في النسب، ثم القرب في الجوار، ثم القرب في الجوار. هذه أسباب العداوات. والله عز وجل يقول إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم. لكن هذه العداوة من الأزواج والأولاد ليست عداوة بالذات، عداوة من يكمل بالفعل، عداوة بالفعل. يعني الأصل أن الرجل يحب زوجته ويحب أولاده وهم يحبونه، لكن قد يقع منهم أشياء يكون فيها شيء من العداوة له، بمعنى مثلا أنهم يفتنونه عن الدين، وقد يقع أن يكون هناك عقوق. وهذا والعياذ بالله من أعظم البلاء في العداوة، أن يبتلى الرجل عافانا الله وإياكم بالعداوة من أبنائه. ولا أظن هناك بلاء أعظم من هذا، أن يبتلى الرجل بعداوة من أبنائه. نأتي الآن من الآية من قول الله والله قدير. الآن قد يكون هناك جيران في حي، ثمة بيتان في الحي بين أهليهما خصومة، وقعت مع الأيام، مع الجيرة، مع التنافس حصل. قد يحصل أن أحد البيتين يموت فيهم أحدهم، يموت أحدهم، فإن كان الآخرون ذوي فطنة يقفون معهم في العزاء، فمجرد أن يقفوا معهم في العزاء، يقفوا معهم في العزاء، كل ما كان الشيطان قد أوقده يطفأ، ينتهي. باللغة الدارجة ليست بلغة صالح يقولون طاح الحطب، كل شيء ينتهي، كل شيء ينتهي. حتى لو قدر أن هناك فرحا فشاركوهم في الفرح وقدموا لهم رفدا حسنا فإن كل شيء ينتهي. لو قدموا للأم هدية لعرس ابنها أو ابنتها كل شيء ينتهي. العاقل مثل هذه المواطن مع خصومه لا يتركها، مهما بلغت عداوة زيد أو عمرو لك، تحين مثل هذه الفرص إما في تهنئة أو في تعزية، إن لم تظفر بكل شيء فعلى الأقل تكسر الحدة. وليس من العقل معاداة الرجال، وليس من العقل معاداة الرجال، لأن الإنسان إذا فتح على نفسه أبواب عداوات لن ينتهي. فالعاقل في خصومه، يعني أنتم تصلوا في مسجد واحد، فإذا أنا هذا لا أسلم عليه، وإذا هذا أنا غضبان من ولده، وإذا هذا زوجته آذت زوجتي، كيف سأرتاح في المسجد؟ كيف سأصلي وراء الإمام؟ لكن الإنسان يقيل العثرة ويقبل العذر يعني يغض طرفه عن بعض الأشياء، لا تقف عند كل شيء.
والله عز وجل يقول ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. مر معنا كثيرا الله يقول كأنه، مستحيل أن يكون وليا حميما، لكن يقرب أن يكون وليا وحميما. وفقنا الله وإياكم لكل خير، وصرف الله عنا وعنكم أنواع العداوات، وصلى الله على محمد وآله، والحمد لله رب العالمين.